السلام عليكم خوتي خواتاتي، تبارك الله عليكم البنات. كي درتو هانيين، كي دايرين، كي دايره الامور ديالكم؟ نتمنى على الله تكونوا على خير وبخير، والفيديو ديالي يلقاكم على خير وبخير. البنات جيتكم هذا النهار هذا بفيديو جديد، يوم جديد وفيديو جديد. ديما كي ديما الاخت ديالكم انتم كتشوفوا. انا دابا غاديه عند الاخ يونس، جيت من الحي ديالي، قبضت الطوبيس ونزلت، ولكني غادي نمشي على رجليا واحد المسافه. المهم ماشي مشكل، كل شيء بالعمل ديالو. وتمنيت خواتاتي كلهم يديروا خطوات الله، حيت هاد الدنيا كتحتاج وهاديك كتحتاج. دابا البنات انا دابا طالعه عنده الطبيب باش تشاركوا معايا الزياره ديال الاخ يونس من بعد ما طلقوا له الزياره، حيت كان في الكوبي منعونا داك الفتره اللي دوز في المده اللي كيعطيوهم. البارحه البنات انا ما كنبغيش نطول عليكم ولا نزرب عليكم، حيت كنقول لكم داك الشيء بلا بروتوكول، بلا حتى شي حاجه. كنقول ندخل مع خوتي مباشره في الموضوع. علاش؟ حيت البنات تقريبا انا والعائله ديالو يوميا كنهضروا، يوميا مع الوالد ديالو، مع الاخوات ديالو، يوميا عندنا البنات نهار كله في العشيه 4 ديال الساعات، 4 الساعات، وحنا جالسين كنتحاوروا على جميع المشاكل ديال يونس من البدايه الى النهايه. المهم كل واحد عاود ليا شويه الحياه ديالو، الصغر ديالو، الطفوله ديالو، ملي ماتت الوالده ديالو. من بعد المهم قصه ديالو طويله. رانا منين بقينا كنتحاوروا بعضياتنا، وصلنا الحمد لله للنتيجه اللي وصلنا لها. اتصلنا بواحد الاخ محامي مغربي معنا هنا في اسبانيا، الله يكثر خيره. الوالد ديالو صاوب له وريقات، حيت ديجا كان كيوجد الوراق ديال الوكاله وداك المهم اللي غادي يحتاج باش غيدخل كمدافع على الاخ يونس. هذا خبر جديد اللي جبت لكم. المهم جميع الورقات الوكاله، جميع الورقات اللي طلب المحامي توصل بهم. وانا من بعد البنات منين سالينا الامور ديال الطريق اللي غنخرجوا منها، بقينا كنقولوا هادي. المهم بزاف ديال الحوارات، كل واحد اش كيقول، تعاودنا بزاف. قلنا الحل الوحيد اللي كاين وهي حنا ما عرفناش المحامي ديالو اللي دايرين هما. انا الطبيبه قالت لي حنا ما عارفينش شكون هذا المحامي، حيت ما كيزوروا حتى محامي هنايا. المهم من بعد وليت انا اتصلت بالسيرفيس ديال الطبيب، حيت عندي التليفون ديال السيده اللي كنتصل بها. قلت لها يا ودي شنو؟ قالت لي شمن حل وصلتوا به مع العائله ديال يونس، واش دابا غنصيفطوه للمغرب، واش شنو غادي القرار داروه؟ قلت لها القرار اللي كاين وهو الاخ يونس رحنا خرجنا بواحد النتيجه، وهي غادي نديروا له محامي. قالت لي واش درتوه ولا مازال؟ قلت لها لا صافي حنا درناه، ودابا راه هو اللي غيتصرف عليه. وبقيت كنهضر انا وياها البارح في الصباح، قلت لها صافي راه هو عنده المحامي ديالو، راه الوريقات ديالو الوالد ديالو سقم كلشي مسكين بالرغبه والمزاوقه، وكيرغب الناس باش يوقفوا معاه ويسربيو له الوريقات. والناس في المغرب صحاب صراحه جزاهم الله خيرا، ما عطلوش، صارعوا له بالوريقات في البلاصه. الوكاله دغيا تصاوبات، دغيا تقاليزات، داكشي قانوني، الترجمات باش يديرها، باش يعطيها للمحامي كمدافع على الاخ يونس. دابا البنات شنو بغيت نقول لكم؟ شوفوا المسافه اللي ضرب على رجليا، ماشي مشكل. دابا شنو بغيت نقول لكم؟ بان الطبيبه قالت لي دابا راه شهر داز وهو الطا، حيت انا ديجا ماشي شهر هذه باش تعرفت على القضيه ديال يونس. انا يونس تعرفت عليه غير قبل راس العام، حيت نهار اللي ديت له الورد راه كانت نهار 24 كيكونوا هما محتفلين البنات. وانايا زعما صراحه قلتها لها البارح، قلت لها انا راه ما كنتش عارفه القضيه ديال يونس، ورغم ذلك منين عرفتها رانا ما جلستش، راه من داك الساعات وانا كنتحرك. قالت لي شكرا موتا غراسياس، قالت لي دابا حنا نبقاو باتصال.
قلت لها دابا المهم هو راه عنده المحامي ديالو، وسمحوا لي رانا غاديه حيت خرج من الدار اصلا معطله. قالت لي صافي دابا الحمد لله اللي انت فسرتي لي. قلت لها تنايا انا تفاهمت انا والعائله ديالو وحطينا كل شيء، ودابا الحل الوحيد هو المحامي، هو اللي غادي يعرف شنو القضيه ديالو، شنو غيدير، شنو كاين. قالت لي المهم دابا خص في اقرب وقت حيت صافي قفل شهر، والشهر كيتعتبر الخلاص ديالو. قالت لي 9 ديال المليون، ودابا قالت لي راه وصل ل 10 المليون، حيت شهر ب 9 المليون 60,000 ريال في النهار هي 10 ديال المليون. دابا قالت لي طبقات عليه، ولكن منين قالت لي غادي يبدا يتخلص دابا قالت لي حيت ما كاينش الخلاص، منين غتخرج له الفلوس راه غتقطع له. وفي القضيه قالت لي ديال الريزيدنسيه، قالت لي الريزيدنسيه ها هي غتسجلوا الريزيدنسيه، شكون اللي غيخلص الريزيدنسيه؟ يلا حيت هو مازال ما عندوش المقر، ما عندوش السكنه، ما عندوش. دابا قلت لها دابا غير قولي لي واش يمكن يمشي للطبيب ديال البوبليك وديال الدوله؟ قالت لي لا، الطبيب ديال الدوله دابا صافي حنا سالينا الاموريه ديالنا، سالينا الخدمه ديالنا، ما بقاتش تشدو دابا لا الطبيب ديال الدوله ولا، حيت صافي هو هكاك غيبقى كي شفتو هكاك غيبقى. الا كاين شي حاجه تحسن ملي غيكون في الدار مع الترويض، ملي غيكون في الدار داك الساعات ربما قالت لك الكويدادوره او الناس اللي غيكونوا مقابلينه، عاد داك الساعات غيكون مع حوار هضره، ربما داك الساعات قالت كينطاق او لا يهضر او لا. المهم الحاله ديالو دابا في هذه الساعه هما سالاو العلاج ديالهم، ما بقى عنده لا ترويض لا والو، حيت هكاك غادي زعما هكاك صافي هما سالاو اللي عليهم سالاو. ودابا بقى بحال اللي غير شاد لوطيل، قالت لي دابا بحال اللي غير جالس وكتحسب له الخلاص ديالو. خصو قالت لي اورخينتي، قالت لي يهزوه من هنايا باش يشوفوا فين غيديوه. دابا حنا غادي نشوفوا مع المحامي شنو غاديروا في الراي ديالهم، وشنو غادي يدير هو من بعد ما غادي يشوف الدوسي ديالو والحقوق ديالو، واش عنده شي حق. من بعد انا سولت، منين سولت اسيدي عيطنا لواحد السيد في الميريا، داك السيد مشى جاب لنا شهاده السكنه ديونس، وشهاده السكنه ديونس كانت ديجا عنده قديمه، ولكن هو مقيم هنايا، هو دابا مقيم هنايا، ولكن النظر كيولي للدوله وكيولي للناس ديال القانون، هما اللي كيعرفوا كل واحد وكيعطيوه الحق ديالو، ما كيظلموا حتى شي واحد الحمد لله، بلاد الحق والقانون. ودابا البنات انا قربت للطبيب، ها نتوما كتشوفوا على مسافه ضربت على رجليا مزيان اللي نيت نمشي مع ما خرجت هذه 3 ايام البنات. المهم بغيت نشارك معكم، ها نتوما كتشوفوا الطبيب هو هذا، بغيت نشارك معكم هذه الخرجه وهذا الحوار. قلت علاش لا ما نتحاورش مع خواتاتي والمشاهدين ديالي والمتتابعين ديالي. كنشكركم والله القسم. في الصباح انا خارجه غاديه للبوسطه باش نصيفطوا لولدي شي فلوس المغرب، وانا كنلقى واحد الاخت تقدر دابا تسمعني حيت منين لقيتها بالطوموبيل حدا الباب ديال الدار ديالي، ولاباس كي درتي لاباس شحال ما تشوفنا من يمكن من 2018، وهي تقول لي رانا متابعك في الفيديوهات، وما عندناش اتصال بيناتنا، كانت غير واحد الحفله كنا تجمعنا فيها، وهي تقول لي رانا متابعك. وكيعجبني الحال منين كيقولوا لي نتابعك، قلت ضروري خاص نحط فيديو جديد حيت عندي المتتابعين ديالي حقيقيا، وكنشكركم بزاف والله العظيم، وكنفرح والله يفرح قلوبكم كلكم مع وليداتكم مع الاهل ديالكم مع الوالدين ديالكم. وتمنيت لكم يا ربي في هذا النهار وهذه الليله اللي انا غاديه فيها وهذه الخطوات. علاش انا ما بغيتش نجي معها في الطوموبيل مع ولدي؟ علاش؟ حيت هذه الخطوات هادو انا باغياهم نمشي على رجليا، انا بغيت هاد الخطوات نمشي على رجليا، والله يجعلها لنا ان شاء الله في الميزان المقبول ليا وليكم ولجميع المسلمين. وها انتم معايا تابعوني، تابعوا الفيديو البنات حتى ندخل عند يونس وتشوفوه. ها انتم باش تقولوا انا مباشره معكم مع الاخت ديالكم. ها هو الطبيب. المهم هادشي اللي بغيت نقسم مع خواتاتي، وما تنساونيش جزاكم الله خيرا فضلا ماشي امرا، كنقولها ونعاود. خسروا على الاخت ديالكم واحد اللايك اللايك اللايك، ما كنبخلش عليكم وانتم ما تبخلوش عليا باللايك ديالكم وبالاشتراك ديالكم والكومنتات ديالكم الزوينه اللي كنلقى وكنقراها، والله لا كنفرح وجزاكم الله خيرا. ودابا هانتوما كتشوفوا انا وصلت، انا في الطبيب دابا غندير البنات الكمامه ديالي
حيت ضروري. ها انتم البنات تابعوني. وحشناك بغينا نشوفوك. وكيف يونس؟ يونس هاي هاي مالك اخويا؟ وتوحشناك اخويا. اختك حنان يونس، حنان اختك. تفاجأ يونس، تفاجأ ملي جيت لعندو المشاهدين، والله الا تفاجأ مسكين، تفاجأ بقى كيشوف غير فيا. ها انت شوفي تفاجأ. داكشي راه وسخ فينا حنا. ها هما حداك، ها ما كتشوف فيهم، ها هما يونس، اخوتك ها هما خوتك. اخويا يونس. انتم المشاهدين تابعوني. خويا يونس كبرتي ياسك يونس. ربي كبير. عمتك، هذه عمتك يا يونس. صباح حبيبي. الله يرحم الوالده الكبر لما تحاول حبيبي وما تقطعش الياس. خويا ان شاء الله ان شاء الله. صباح حبيبي صبر. كيسمع مسكين. يونس راه ما ناسيكش يا يونس. ربي العالم ما نزلتك عندنا يونس. كلشي كيتسناك حبيبي، كلشي تيتسناك. حاول هذه تدرويش، ربي ما غاديش يخليك، فهمتي؟ تدرويش ومزيان وربي ما يخليكش. كلشي الناس كيدعيو معاه. ان شاء الله هذيك نور وتوقف على شي ناس. ان شاء الله يا شكرا، ان شاء الله. صبر حبيبي صبر. يونس الله يشافيك يا يونس، الله يشافيك الله يشافيك. عرفتيهم دابا ياك يا يونس؟ عرفتيهم يا يونس؟ عمتك، هذه عمتك، اخت باك وبشرى وهدى. الله يشافيك يا يونس. يا ربي يبقى معك. امين. يا ربي شوف من جهتك. حبيبي قول انا لاباس عليه وعنقك على هاد الشيء. حبيبي توكل على الله، توكل على الله ودي، توكل على الله. تهضر اخويا وغتوقف على رجلي. يونس توكل على الله. حبيبي توكل على الله. الحمد لله الحمد لله اللهم لك الحمد. حبيبي يونس وليدي توكل على الله ودي، توكل على الله توكل على الله. قولها وليدي. اطلب ربي في الخاطر ديالك، قول لي يا ربي وقف معايا، يا ربي يا ربي كون معايا، يا ربي شافيني وعافيني يا ربي. ادعي الله يونس، ادعي الله ربي غادي انتم المشاهدين والله الا تفاجأ منين دخلت لعندو، تفاجأ. هانتوما كتشوفوا مسكين، هانتوما كتشوفوا يونس. دابا ان شاء الله شي لهم يونس، دير لهم باي باي. سي حبيبي كابر وصبر، وهادشي كلشي غنفوتو الله. غيدوز يونس، هادشي كتاب ومقطع اخويا، كتاب. غيعطونا على الخير حبيبي. يونس هانتوما باغي يهضر، هضر يونس، هضر كيعينك تهضر يونس، كيعينك تهضر. يلا هضر قول شي حاجه، قول هضر يونس. عيط با قول با. هضر حبيبي، هضر اخويا، الله يشافيك ويبعد وسادك. قول با الله يسهل امورك حبيبي، الله يسهل امورك. كيتصنات بودنيه. هانتوما مسكين شحال كيدور وجهه ويدور راسو. ابا حاول يا يونس، حاول
واش كيدير؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. انتم المشاهدين، خوتي خواتاتي، تبارك الله عليكم. المهم انا طولت عليكم البنات في هذا الفيديو هذا، ونتمنى لكم حظ سعيد، ودعوا مع الاخ يونس جزاكم الله خيرا، دعوا معاه. وكنتمنى لكم خوتي كلكم المغاربه، الحمد لله دابا رحنا وصلنا لواحد الحل ولواحد الباب تحل على الاخ يونس، الله يفتح عليه ببال الخير وعلينا وعليكم وعلى جميع امه سيدنا محمد. هانتوما المشاهدين، الاخ يونس باغي يهضر، هانتوما باغي يهضر، شوفوا شوفوا. يفرج عليك يا يونس، الله يفرج عليك يا حبيبي. امين اختي هدى، امين. شوف شوف راني نقدم عقدة اللسان ديالك يا يونس، ربي يفتح لك بغات لك اللسان يتسرح يا يونس. ودز التليفون وتعيط لينا تقول يا اخوتي انا وليت نهضر اخوتي لاباس عليا. هذه الحكايه ديالنا نتقبل الله، ربي يحقق علينا يونس في اقرب وقت. سمع صوتك بنت على خير، توحشنا صوتك يا يونس، والله تتوحش صوتك يا يونس. حبيبي الله يفرج عليك يا يونس، وراك عزيز وغالي يا يونس، وريحة نيمتي يا ربي ما تحرمناش دخلتك علينا يا يونس. ربي تعلم يا يونس شحال انت عزيز علينا يا حبيبي. عندك صحابك ما عندكش حبابك وخوتك، راحنا كنبغيوك يا يونس وبعزتك ربي يعلم. شوفوا كيتنهد، شوفوا على تنهيتها تنهد، على تنهيتها تنهد. تصرف ليل ونهار، ربي يفرج عليك ويوقفك على رجيلاتك يا حبيبي. على يا تنهيتها عزيز وغالي تنهد. يا يونس. شتي على تنهيتها تنهد. يونس راه كيسمعكم. ونيس حبيبي، وصرا صوتك بخير وعلى خير. رجانا في الله يا حبيبي، ما تقطعش ياسك. حنا عندنا الله، عندنا غير الله، ما عندنا حد. عندنا الله، ربي يوقف معاك، واخا هاد الجوامع وقفت معاك ولكن الله هو اللي غيشافيك. قول انا واقف وحدي ما معايا حد، معاك الله والدعوات ديال الخير اخويا توقف معاك يا حبيبي. يونس الله يفرج عليك اخويا، الله يفرج عليك. عندنا مالك كبير وتدخل علينا حبيبي ونشوفك واقف على رجليك كيما نهار الاول، كيما نهار اللي خرجتك على رجليك. تعقل يا يونس، تعقل. باقي الجزار باقي البشر راهي باقي سوقنا انا وياك، وشديتي طاكسي وسلمتي عليا وتقول لك حبيبي تهلا براسك. هكاك يا يونس رجعتي واقف على رجليك، متاكد تاكد بانك غتوقف على رجليك، ما تقولش انا راه غنقهوك، ما غتبقاش هكاك، غتوقف على رجليك. داير الله في نفسك وقول يا ربي تشافيني. يونس كتسمعني؟ غتوقف على رجليك، وانا غنوقف على رجليك، ما غتبقاش هكا يونس. شيرها بيديك، قول لها واخا. شيرها بيديك، شيرها بيديك، قول لها واخا. رد عليها يونس، رد عليها بيديك، قول لها واخا. بيديك بيديك بيديك، شيرها بيديك، شيرها بيديك بهذه اليد، بهذه شيرها، بهذه شيرها. رد عليها، قول لها واخا. طلق يديك، طلقها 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 طلقها، طلق صبعانك، طلق صبعانك هاكاك. يلا حاول حاول، قول لها قول لها واخا، قول لها واخا، قول لها واخا. ها هو كيقول لك واخا، هو كيقول لك واخا، هو كيقول لك بفمو. قول لها واخا، قول لها واخا بفمك. اطلق صبعانك، اطلق صبعانك يا يونس. فين راه فمك يا يونس؟ فين راه فمك؟ فمك فين راه؟ فمك فمك فين راه؟ وريه لي فين راه فمك؟ فين راه؟ وريه لي نشوف. فين راه فمك؟ وريني فمك فين راه. لعب لي صبعك، صبعك بصبعك. فين راه ودنيك؟ وريني ودنيك يونس، وريني ودنيك فين راها. ودنيك ودنيك لا وريخه. فين ودنيك؟ فين راه ودنيك يا يونس؟ وريني باش نعرف واش كتعرف ولا لا. فين ودنيك؟ فين راه ودنيك؟ وري لهم فين ودنيك. ودنيك فين راها؟ فين راها ودنيك؟ كيقول لك ها هي، كيقول لك ها هي براسو، كيقول لك ها هي براسو، كينعتو كيقول لك ها هي. فين راها؟ فين راها؟ فين راها ودنيك؟ ها ما كيوريها لك، راه ها هي، ها هي غير كيقول لك ها هي. وفين راه عينيك؟ عينيك يا يونس، فين راها عينيك يونس؟ العوينه، العوينات، العوينات فين راهم؟ فين راهم يا يونس العوينات؟ العوينات فين راهم؟ فين راهم العوينات؟
عوينات؟ وريني نيفك، فين راه نيفك؟ وريني نيفك يا يونس. ها هي يديه كيزعزعها كيحرك هادي باليسر ان شاء الله. قالك ان شاء الله ياك يا يونس غتولي لاباس، تولي لاباس، غتبرى غتبرى ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله جبتي ربي. ويا يونس اسمع ايش كتقول لك. هانت هاي ها هما. بشرى بشرى كتهضر معاك.